قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نكون أصنام رب إنهن أضللن كثير من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل بعيدة من الناس تهوي إليهم ارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نلين وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهبني على كبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم.